Salam alaikum. Dans la vidéo, Inch'Allah, on va expliquer la limite lorsque x tend vers 1 de l'intégrale de x au carré de dt sur ligne de t. Donc, on va expliquer la limite de l'intégrale, où est-ce qu'il s'agit de 0, ou bien plus l'infini, ou bien ligne de 2, ou bien n'existe pas. بحال هاد لي كيستيون هادو الا ديجا ما شفتوش لا ريبونس تاعو وعرفتوا لاستيوس راه صعيب انكم تجاوبوا عليه نهار الامتحان. بحال لي زانتيغال هادو عندهم دي زاستيوس ديالهم، يعني خاص تكون ديجا خدمتيهم باش تجاوب عليهم نهار الامتحان. بيان، قبل ما نبداو الاجابه على هاد السؤال هذا غادي نعطيكم واحد رابيل سور لي زانتيغال جينيراليزي. بيان، عندنا لانتيغال دو a b de f de t d de t. Donc l'intégrale de AB de la fonction f de t. فوقاش كنقولوا بلي هاد لا فونكسيون هادي بيان ديفيني، يعني هاد الانتيغرال هذا راه معرف. باغ اكزومبل عندنا a sur b، فوقاش كنقولوا بلي الكتابه هادي كتابه معرفه الا كان b ديفيرون دو زيرو، يعني كتابه معرفه. باغ اكزومبل راسين دو x، فوقاش كنقولوا بها الكتابه هادي كتابه معرفه الا كان x ديفيرون دو سوبيريور ايكال زيرو. بيان، دابا هاد لانتيغرال هذا فوقاش كنقولوا بلي معرف، هاد يمكن نحسبوا لانتيغرال ديال لا فونكسيون اف دو تي. كنقولوا بلي هاد الانتيغرال معرف الا كانت اف كونتينيو سور ا بي، الا كان ا صغر من بي ولا بي ا، الا كان بي صغر من ا. بيان، ou bien en général خاص تكون f continue sur واحد الانترفال i، وخاص تكون هاد الانترفال هذا a b كاين في i. بيان، نعاود دونك هاد الكتابه هادي هاد الانتيغرال ديال a b دو f دو t تيكون معرف الا كانت f continue في هاد المجال a b. بيان، دابا لو بروبليم في لي زانتيغرال جينيراليزي اننا كنعطيكم واحد لا فونكسيون f دو t اللي ما كتكونش معرفه في واحد البورن او بيان بجوجهم. باغ اكزومبل هازي لا فونكسيون 1 sur x دي دو x من 0 ل 1. دونك هاد الفونكسيون هادي هي f دو t f دو x باغ اكزومبل اللي هي 1 sur x، هاد الداله هادي معرفه او بيان كونتينيو سور المجال r اطوال، يعني غير معرفه في 0. وهنايا عندنا الزيرو ما داخلش في هاد المجال هذا، يعني هنا عندنا مشكل، يعني هاد الانتيغرال غير معرف. ولكن في لي زانتيغرال جينيراليزي كنقولوا الا حسبنا لا ليميت ديال هاد الانتيغرال لوغسكو x طون فيغ زيرو ولقيناه باللي اكزيست، يعني لقيناه كيساوي واحد العدد ال. الا كان العدد فيني راه هاد الانتيغرال هذا راه اكزيست، راه يمكن نحسبوه. الا كانت ديفيرون دو ال راه هاد الانتيغرال ني با اكزيست، يعني ني با ديفيني. بيان، الوغ غادي نمشيو لا كيسيون ديالنا. دونك عندنا غادي نوطيو هاد الانتيغرال ديالنا بلا فونكسيون اف دو اكس، الفاريابل ديالنا هو اكس هنايا. الوغ اول حاجه اللي غنديرو هو خاصنا دومين دو ديفينيسيون ديال هاد لا فونكسيون اللي غنوطيها باغ اف دو تي، يعني خاصني دومين ديفينيسيون ديالها اي ابري غادي نشوف دومين ديفينيسيون ديال اف هادي اف. بيان، دونك اون بوز اف دو تي هي 1 سور لين دو تي. اشنا هو دي دو اف ديال هاد الفونكسيون هذا؟ لين دو تي معرف من 0 بليس انفيني، 0 بليس لانفيني، ولكن اللين دو تي كاينه في المقام، يعني خاصها تكون ديفيرون دو 0، يعني خاص يكون هنا اللين دو 1 راه كيساوي لنا 0، يعني خاصنا نحيدو 1، يعني خاصنا نحيدو 1 انيون 1، يعني دي دو اف ديالنا هو هاد هو لي زانترفال، هو هاد الانترفال نسميه جي 1 انيون جي 2. بيان، دونك لا فونكسيون ديالنا اف دو تي معرفه في هاد المجال هذا. الوغ دابا غنقلبوا على دومين دو ديفينيسيون ديال لا فونكسيون اف. دونك غادي نبوزيو اكس او كاري هو لا فونكسيون يو دو اكس، وهاد اكس هادي هو لا فونكسيون في دو اكس. نعطيكم واحد الغابيل فوقاش كيكون هاد لانتيغرال ديفيني اف ديفيني سو واحد المجال اي.
هاد الاي هذا مازال ما حددناش حنايا، هو كنقلبوا عليه دابا. اف ديفيني سور اي الا كانت اف كونتينيو سور جي، يعني هاد اف هادي تكون كونتينيو فواحد المجال جي. حنا راه حددناه دابا اللي هو جي 1 يونيون جي 2. خاص تكون اف كونتينيو في هاد المجال جي، ويكون كيلكو سوا اكس ابارتونون اي دو اكس يكون ابارتونون جي، و في دو اكس ابارتونون جي. دونك خاصنا حنا نقلبوا على واحد المجال اي. الا درنا الصوره تاعو باغ اي غيكون انكلو دون جي، درنا الصوره تاعو باغ في غنلقاو انكلو دون جي. الوغ الا لاحظتوا هنايا الا هزينا اكس عدد سالب، يعني من لا هزيناه من موان لانفيني لزيرو، الا عوضنا غيعطيني اعداد سالبه، يعني ما غاديش يكونوا في هذا المجال هذا. في هذا المجال هذا عندنا حنا موجب، عدد موجبه، يعني ما يمكنش نهزو واحد المجال اللي هو مجال فيه اعداد سالبه، يعني خاصنا نهزو المجال اللي فيه اعداد موجبه. الا هزينا مجال 0 1 غنشوفوا u ديال 0 1 كيساوي لنا 0 1، حيت x 0 هي 0 x 1 1، وهذا المجال انكلو دون جي 1 اللي كيساوي لنا 0 1. بيان، ها هو جي 1 وهذا هو جي 2. غادي نشوفوا دابا في نتاع 0 1 كيساوي لنا 0 1 اللي انكلو دون جي 1. دونك لقينا واحد المجال اي راه كاين، راه الا هزينا الصوره تاعو باغ يو اي في راه كينتمي لجي. بيان، غادي نشوفوا المجال 1 بلس لانفيني كيساوي نيت، راه باغ فونكسيون يو اكس او كار غيساوي نيت المجال 1 بلس انفيني، حيت هنايا لا فونكسيون راها موجبه و كواسونت، يعني 1 بلس انفيني انكلو دون جي 2. غادي نهزو في راك نفس الشيء بلس لانفيني كتساوي لنا 1 بلس لانفيني اللي انكلو دون جي 2. بيان، دونك دابا حنا لقينا جوج ديال لي زانتيرفال 0 1 و 1 بلس انفيني، يعني دي دو اف كتساوي عفوا دو اف كتساوي لنا المجال 0 1 انكلو 1 بلس لانفيني. دونك دابا حنا لقينا دي دو اف ديال لا فونكسيون اف. الوغ نمشيو لاستيوس ديالنا. اشنا هي لاستيوس اللي غادي نديرو باش نلقاو لانتيغرال ديال لا فونكسيون اف دو تي في لي بورن اكس و اكس او كاري. لاستيوس هي هادي، هي خاصنا نحولو هاد الفونكسيون اف دو تي تكتب على شكل كتابه جي باغ اكزومبل بلس اش، دونك دو فونكسيون، لا سوم دو فونكسيون. دونك هنايا غادي نضربو في تي ونقسمو على تي لين دو تي. دونك في الفوق غادي نزيدو 1 ونقصو 1 موان 1 بلس 1، نقصنا 1 وزدنا 1 تي لين دو تي كي تيغالا تي موان 1 sur t ln de t plus 1 sur t ln de t. بيان، دونك دابا حنا قسمنا، دونك رجعت كتكتب لنا على شكل هذه فونكسيون جي، وهذا واحد فونكسيون اخرى اش. بيان، دونك اف دو اكس ديالنا، لا فونكسيون ديالنا اف دو اكس من لانتيغرال اكس اكس او كاري تاع اف دو تي كتساوي لنا دي دو تي كتساوي لانتيغرال ديال هذا من اكس اكس او كاري نتاع تي موان 1 سور تي لين دو تي دي دو تي بلس اكس اكس او كاري نتاع 1 سور تي لين دو تي دي دو تي. بيان، دابا حنا غادي نحسبوا هاد لانتيغرال. دابا عندنا جوج لي زانتيغرال، هذا وهذا، غادي نحسبوا هاد لانتيغرال هذا الثاني. اشنو غيساوي لينا؟ هاد لا بريميتيف ديال الفونكسيون هادي معروفه، لا بريميتيف ديال 1 سور تي لين دو تي هي معروفه، اللي هي لين ديال لين دو تي اكس او كاري، درتي لها لي شقات تعطيك 1 سور تي لين دو تي.
بيان اللي كتساوي لنا لين نتاع اكس او كاري موان لين نتاع اكس اللي كتساوي لنا لين نتاع اكس او كاري سور لين نتاع اكس اللي كتساوي لنا لين نتاع جوج لين دو اكس سور لين دو اكس كتساوي لنا لين ديال دو. بيان دونك هاد لانتيغرال هذا كيساوي لنا لين دو دو. بيان دونك غادي نمشيو لهاد لانتيغرال هذا لانتيغرال الثاني اللي هو لانتيغرال ديال اكس او كاري نتاع تي موان 1 سور تي لين دو تي دي دو تي. بيان حنا عندنا هنايا هاد لا فونكسيون هادي غنسميها لا فونكسيون جي، يعني جي دو تي كتساوي لنا تي موان 1 سور تي لين دو تي. بيان هاد الفونكسيون هادي فين معرفه وبيان فين كتكون كونتيني في المجال زيرو، خاص يكون هنا اللين معرف زيرو بليس انفيني، وخاص يكون هنايا تي ديفيرون دو 1 يعني زيرو 1 انيون 1 بليس لانفيني. بيان يعني هاد الداله هادي ما معرفاش في الواحد غادي نشوفو لا ليميت تاعها في الواحد. لا ليميت تاع جي دو تي لوrsque تي طون فيغ 1 كتساوي لنا لا ليميت تاع تي طون فيغ زيرو ديال إلا عوضنا هذا عطنا تي موان 1 سور تي لين دو تي اللي كتساوي لنا ليميت نتاع تي طون فيغ زيرو 1 سور هنا عطنا تي هنا لين دو تي سور تي موان 1. وهادي راه كنعرفو لا ليميت تاعها اللي هي 1 لوrsque تي طون فيغ انا ننتبهو 1 لوrsque تي طون فيغ 1 اللي كتساوي لنا 1 و تي هو 1 يعني هاد لا ليميت كامل تساوي لنا هي 1. Alors la fonction j de t, j de t راه continue في المجال 0 بلس لانفيني. حسبنا لا ليميت تاع جي لقيناها كيساوي لنا 1. بيان دونك هاد لا فونكسيون جي دو تي كونتيني في المجال 0 بلس لانفيني و 1 راه كاين في هاد المجال هذا، يعني يمكن نحسبوا هاد لانتيغرال هذا عادي، يعني من 1 او كاري راه كيساوي لنا هاد لانتيغرال ديال جي دو تي راه كيساوي لنا صفر. هادي غير غومارك من 1 ل 1 او كاري راه كيساوي لنا 0 حيت لي بوغ بحال 1 راه تيكالا 0. الوغ دابا غادي نمشيو للانتيغرال ديالنا. عندنا اف دو اكس كيساوي لنا l'intégral de x au carré نتاع 1 sur ligne de t d de t qui est égal à l'intégrale de x au carré ديال t moins 1 sur t ligne de t d de t plus l'intégrale de x au carré de 1 sur t ligne de t d de t. ولقينا بلي هاد لانتيغرال هذا طون فيغ لين دو 2. بيان دونك درنا لا ليميت نتاع اف دو اكس lorsque x طون فيغ 1. ادخل لا ليميت هنايا ديال دونك هاد لانتيغرال هاد لا فونكسيون ديفيني في 1 يعني نحسبوا 1 من 1 ل 1 او كاري ديال هاد لا فونكسيون جي دو تي اللي غتساوي لنا 0 لان البوغ بحال غتساوي لنا 0 plus لين ديال 2. دونك لا ليميت ديال اف دو اكس تاع اكس طون فيغ 1 est égal à لين ديال 2. بيان دونك لاستيوس اللي عندنا هي هذه، هي انك تفرق هاد لانتيغرال هذا هاد لا فونكسيون اف دو تي تفرقها على دو فونكسيون، هاد الاولى والثانيه. كاين بليزيور استيوس ملي هادي لاستيوس اللي بانت ليا شويه سهله باش تفهموها. Et merci pour votre attention.